جبت الفسيخ والرنجة؟ نسيت. طب جبت مضارب الراكب؟ نسيت برضه. طب الصواريخ؟ لا دي نسيتها. اقف خالد اقف. انزل يا عم. اركب يلا. تمام يا جماعه يلا بينا. جبت الفسيخ؟ نسيت الفسيخ. جبت مضارب الراكت؟ نسيت مضارب الراكت. جبت الصواريخ؟ نسيت الصواريخ. امال جبت ايه يا هشام؟ جبت الموبايل بتاعي كنت ناسيه في الشحن. ما تعرفوش تعملوا اي حاجه لوحدكم خالص. وطي صوتك يا زفت انت التاني. ما تحاسب يا مهزة. كده نتبسط في جنينه الحيوانات. اطلع. يا شيكو زق شويه. ازق. ما بتزقش انت عامل فيها بتزق. اهي يا عم جنينه الحيوانات اهي. هي بتاعتنا. احنا راكنين غلط على فكرة. يا عم عادي. روح يا نيلة شوف التذاكر. روح. How much is the ticket? Ticket is 20 euro. For one person? One ticket, one person is 20 euro. لا الصراحه حلوه الجنينه مش حلوه قوي. 20 يورو. حلو احنا 23 يورو يلا. كل واحد 20 يورو. كتير احنا فنديه ولا ايه 20 يورو ايه؟ احنا معانا كام؟ معانا 100. طب خلاص. ماشي 100 نخش احنا ثلاثه عادي. ايوه انتوا عايزين تخشوا جنينه الحيوانات ب 600 جنيه؟ لا 600 جنيه حرام بصراحة. أنا هنط. وانا كمان هنط. ماشي وانا هخش. طب بقول لك ايه ناخد سيلفي الجنينه قبل ما نخش. تعالى ناخد سيلفي الجنينه. الجنينة الناحية التانية على فكرة. مش هنط انا بقى سكت. شفت شرطك الطين؟ قلت لك نشتري لك تذكره. بقول لك إيه، طول عمرنا بنخش إحنا التلاتة بتذكرة واحدة وعادي. يا عم ادينا دفعنا 100 يورو غرامه. طب بقول لكم إيه؟ كل واحد يسرح مع نفسه ونتقابل عند جزيرة الشاي الساعة 3. أمان؟ ماشي استنى يا عم ناخد سيلفي جزيره الشاي قبل ما نمشي. تعال. انت بتستهبل يا فهمي؟ انت رميت لي قشره الموز على الارض. يا فهمي مش قلت لك عايز حته؟ سلام يا شيكو. طب بقول لك ايه؟ إيه؟ هات البتاعه بتاعتي. دي؟ هات دي. ماشي. فهمي إيه؟ انا القصب مش معايا في الشنطه. ما تاخدوا كل حاجة مرة واحدة يا هشام. في واحده كنت فاتحها في الميكروباص هات. مفيهاش حاجه الجنينه يعني. اديني ظهرك وانا خميس عايز قصب خميس. ايه ايه العيال دي؟ استغفر الله العظيم يا رب. إيه ده؟ امسك. يا ابن اللعيبه ده انا ههينك. فين الليزر؟ انا طريق. يلا بينا نتبسط. صواريخ روكيتس. خد يا. سيبنا يا عم بنلعب شوية بس. بص يا عيال. ايه يا عم في ايه يا عم؟ يا عم بنرمي طوب واحنا بنرمي يعني عليك حاجه. يا تخين ايه يا هشام ايه؟
انت فين من الصبح؟ كنت بعمل حمام. رحت الحمام فين؟ انا دايخ على الحمام من الصبح. بقول لك كنت بعمل حمام مش دخلت الحمام. صرفت نفسي جنب الزرافه.